أعزائي المشاهدين، تعالوا معايا نشوف حكاية مواطن مصري قطع إيديه ليتوب من عقوبة السرقة. الأول نرحب بضيفنا اللي معانا المواطن علي عفيفي. أهلا بيك يا علي. ازي حضرتك يا دكتور؟ ازي حضرتك يا دكتور؟ شرفنا ومنور الاستديو علي معانا. ربنا يعزك ويحفظك يا رب. علي، في البداية بس خليني أقول لك إيه اللي دفعك يا علي تعمل كده؟ إيه اللي دفعك تقطع إيديك، والنازع اللي كان جواك إيه بالظبط؟ أنا كنت زمان كنت حرامي، كنت مجرم جامد، وكنت بسرق ألوفات وبسرق موبايلات وبسرق كل حاجة. مش عارف أتوب. عشان أنا أتوب أعمل إيه؟ رحت قطعت إيدي الشمال تحت القطر. طب ممكن ترفع إيدك بس كده يا علي للمشاهد بس عشان يشوف إيديك الاتنين الأول؟ تمام. الأول قطعت إيدك الشمال دي تحت القطر عشان تتوب قبل ثورة يناير بسنة ونص. طب ده كان ملل من الحياة يا علي؟ لا، كان ملل من الحياة ولا لا، أنا كنت مجرم وكنت حرامي في المجتمع، فعايز أطهر نفسي وأعيش وأنا حلو، أعيش 100 أعيش الناس في أمان من ناحيتي. يعني كنت عايز أبقى نضيف في المجتمع، ما كنتش عارف أبقى نضيف. أنا كده مرتاح لأمري وربنا. طب مين اللي قالك يا علي إن التوبة بتكون بالشكل ده؟ يعني أنت ممكن تتوب، الدنيا بحالها بتتوب يا علي. في اللي قتل 99 نفس وكملهم ب100 تاب إلى الله من غير ما يقطع إيده ومن غير ما يعمل أي حاجة. مين اللي قالك يعني، أو مين اللي وصل لك الفكرة إن اللي أنت عملته في نفسك دي توبة؟ هو ربنا بيقول لستنا فاطمه رضي الله عنها، بيقول لها لو كنت سرقت يا فاطمه بنت محمد كنت قطعت ايديك. تمام. انا زي سيدنا معز. ماشي، بس انت في والي يا علي، في امور وفي ساده، في ناس قضاه وفي ناس انا هنا في مصر، يا ريس. انا هنا في مصر علي عفيفي، سلطان ولي امر قاضي متهم جلاد. انا حكمت على نفسي بقطع ايدي عشان كنت حرامي، كنت مجرم، وانا ما كنتش بقع في يد العداله، ما كنتش بقع في يد الحكومه. انا كنت حرامي ذكي زمان. كنت حرامي ذكي محترف يعني. كنت بتسرق ايه يا علي؟ كنت بسرق الوفات، موبايلات، مصالح حكوميه، كنت بسرق كل حاجه، كبيره وصغيره كنت بسرقها. يعني كان في تخصص مجال مثلا معين بتسرق فيه، ولا كنت اي حاجه؟ لا، اي حاجه كنت بسرق، اي حاجه كنت بسرق. وكنت حرامي ذكي وما كنتش بسيب اثر ورايا، وكنت يعني بخطط ودقق واطلع مش زي العجين. حتى لو انا اتمسكت، لو واحد زيك مسكني انا اعمل اهبل وعبيط ويقوم سايبني. تمام، يعني تعمل عبيط عليه عشان يسيبك. وانا بايدي. ذكاء طبعا واحتراف يعني. وحياة رب اللي خلقني. تمام. معيط. انا واحد مسكني في عرب الرمل، واحد مسكني قاعد يلكمني هو وابوه. مسكوني في البيت عندهم، كنت داخل اسرقه. كان عمرك قد ايه على اول ما ابتديت السرقه؟ ابتديت وانت عمرك قد ايه؟ اول ما ابتديت السرقه كنت عندي 7 سنين، كنت في سنه اولى ابتدائي. في سنه اولى ابتدائي في الازهر. بتسرق ايه بقى في الوقت؟ بس زملاتي في الازهر سندوتشات من ابن العمده، اسمعني ابن سبرام اللواني. كنت بسرق. والله العظيم كنت بسرق منه، ما كانش بيقضيني الاكل بتاع اللي بسرقه منه. كنت اروح عند امي اقول له ايه يا ماما عايز اكل، انا امي وابويا ميتين او حياة ربنا. لحد ما ابوه العمده سبرام المليون الله يرحمه ونور قبره كشفني، قال لمراته قبل ما نال، قال لها ده ابن ناس كويسه في البلد، ابن محمد عفيفي، انت ابوه مش ميت ولا كده. طب يا علي، يعني انت كنت بتسرق السندوتشات، يعني والدك ما كانش بيديك مصروفك ووالدتك؟ لا، كان بيديني. انا كنت باخد فول وطعميه المرات. طب اسرتك يا علي الاول ايه اسرتك؟ احكي لي عن اسرتك. يعني اسرتي احنا اسره حلوه. والدك شغال ايه؟ والدتك شغال ايه؟ والدي موظف في الجامعه، ام ست بيت. اهل دكاتره، اهل امه دكاتره، اهل ابوها دكاتره. ما شاء الله، يعني ناس محترمه يعني في البلد، وناس لهم شنه ورنه في البلد. تمام. بس انا كنت طالع كده في العيله، كنت طالع عضو فاسد في المجتمع. كنت بتسرق لوحدك يا علي ولا كان في حد معاك؟ لا، انا لوحدي راس، بس يخلق من العالم فاسد. انا كنت اهلي علماء، انا كنت فاسد. طب ايه يعني رد فعلك يا علي؟ رد فعلك في اول ايد انت قطعتها؟ رد فعل انا اول ايد قطعتها، انا رحت عند القطر، بصيت كده للقطر لقيته كبير هجمه، خفت حد تحت. قمت رايح اشرب كوبايه شاي عند خالي حمد سعيد. شرب كوبايه شاي عند خالي حمد سعيد. بعد ما شربت شاي قلت له مرات بيجي الساعه كام؟ قال لي الساعه 9:30 بالليل. 9:30 بالليل. قمت قايم شايف القطر جاي من السلطه، قمت قايم على بطني وحد الشمال، وانا فايق ولا واخد بنج وانا برشام، قاطع ايدي على الحي. اليمين
قطع ايديه على الحيه لرب العالمين والنبي محمد والاخرتي القبري. قطع ايديه من غير بنج وبرشام على الحيه، كنت مبنج بنج رباني. حطيت ايدي كده والقطر عدى، قمت قايم ايه؟ راح عند خالي حمد ساعتها، وراح عند البيت، وراح عند خالد سلطان، وراح لف في البلد ايده مقطوعه. ازاي ده؟ القطر بيقطع ايدك بيكوي ويلحم. يكوي ازاي؟ يكوي ويلحم ده مش فاهم. سخونيه العجل، سخونيه. سخونيه تنزل يعني على القضيب بتاع القطر، والقطر مجرد ما يقطع يلحم مكان. ده معلومه ما حدش يعرفها على دي. سخونيه جامده شديده. فانا طب ايدك يا علي، انت لما شفت ايدك مقطوعه قدام منك كان احساسك ايه؟ يعني حاجه منظر عجيب يا علي والله. مع الباشا انا كنت بنك بنج رباني، ربنا كان منزل ايمان وتقوى في قلبي، وراح اقطع ايدي. راح اقطع ايدي لاني يعني يا باشا. تمام. كنت بسرق مراتك نعم بالله. كنت بسرق مراتك وعيالك وكده، والناس كلها كنت بسرقها، وكنت بحرق قلوب الناس على حاجه كنت باخدها. انا كنت مجرم في المجتمع، كنت مجرم. انا ما كنتش بتمسك ولا كنت بموت. اعمل ايه بقى عشان اتوب؟ انا كنت بعيط بالدموع دم وانا بايدي عشان اتوب، مش عارف اتوب. وحياة ربنا كنت بعيط بالدموع دم عشان اتوب، مش عارف اتوب. طب احساس جميل والله. قمت انا بقى اعمل ايه عشان اتوب؟ قمت قاطع ايديا الاولانيه الشمال تحت القطر. طب في علي في حد قال لك ان لو قطعت ايدك دي توبه، ولا انت دماغك اللي وداك لكده؟ لا، بتاع ربنا وقبري والقران بيقول كده. القران بتاع ربنا بيقول السارق والسرقه قطع ايديهم. تمام. الزاني والزنزو ترجم حتى الموت. تمام يعني. بس انت عندك دار الافتاء، وعندك الازهر، وعندك احنا بلد، احنا صدرنا العلم للعالم كله يا علي. احنا صدرنا مع الباشا الاسلام والدين للعالم كله. يا مع الرئيس مع الرئيس. دين الاسلام ودين ربنا دين له احترام وتقدير. انا بحترم الدين وبحترم رسول الله محمد. اولا انت توبتك على عيننا وعلى راسنا كلنا، ودي حقيقه يعني وسام شرف لاي حرامي طبعا او اي مجرم يتوب. ده حقيقه وسام شرف الاول لاي واحد يتوب. بس احنا يعني الموقف نفسه يعني ازاي؟ انا مش متصور ايدك تقطعها وتبقى قدام منك وشايفه ازاي، يعني ازاي عاجلك صوالك؟ يا مع الرئيس يا مع الرئيس، انا كنت مجرم في المجتمع. علي ده الواحد لو قطع الوريد، اللي انا بعرف اللي بينتحر بيروح على الوريد ويجي قطعه بيموت في الحال. انت ازاي ايدك تتقطع كلها وما تموتش ازاي؟ لا، انا قطعت ايد الشمال نوبه وقطعت اليمين نوبه وما متش عايش. يعني مش في وقت واحد الاثنين؟ لا، دي ما بين دي ودي سنه ونص. بس انا عملت كده في نفسي عشان ارضي رب العالمين، مش لحد. انا كنت عضو فاسد في المجتمع، فانا عاوز اطهر نفسي بنفسي في المجتمع وانا عايش. ما ربنا بيقول لك ايه؟ ربنا سبحانه وتعالى بيقول لك ايه؟ ربنا بيقول لك حاسبوا انفسكم قبل ان تحسبوا من رب العالمين. طب يا علي، انت قطعت ايدك قطعت ايدك الشمال او اليمين الاول مش فارقه، بس انت قطعته بتقول مده سنه ونص. في السنه ريمه رجعت لعادتها القديمه، رجعت اسرق تاني بايدي اليمين. ريمه رجعت لعادتها القديمه، يعني ما فيش فايده برضه. يعني مخ زي جزمه، وكنت يعني جدز. ايدي دي موجوده بتلعب. ايدي دي موجوده بتلعب. شهر ونص او شهرين، ولقيت ابويا عمل لي معاش. لقيت المعاش بكام؟ 85 جنيه. ما كنتش اعمل له حاجه. ما كنتش اعمل له حاجه. قمت انا اعمل ايه بقى؟ اغمى عليك يا علي ساعه ما لا، ما اغماش عليا. قطعت اول ايد وما اغماش عليا. جيت الاسعاف قالوا لي فين الكف؟ عارف؟ قلت له عند المحطه. قلت تعالى نجيبه. يا سلام. والله قمت رايح جايب لي كف. سالوك كمان على ايدك؟ ولقيت عم احمد السعيدي الله يرحمه جاب لي كيس عصير بيست وايدي مقطوعه، نام قدام دكانه. انا مكرت بقى الناس مش عايزه تلحقني. ومكر عليهم ده بالنعمه نفسي. قمت عامل الناس في مسرقه. لقيت الناس كل الناس طلعت في نطه واتصل بالاسعاف. طب يا علي، يعني كان عمرك قد ايه في اول ما قطعت ايدك؟ 25 سنه. 25 سنه. يعني انت كنت بتسرق وعمرك 7 سنين لحد سن 25 سنه. التوبه دي ما فكرتش فيها الا وانت عندك 23 سنه او 24 سنه. خلال الفتره دي كلها كنت مصر طبعا على خلال الفتره دي كنت بلبس نظاره، كنت بلبس جنتل قوي. طبعا. وكنت بروح اسرق سرقات. ربنا بيرزقني كل يوم ب5 6 سرقات. ذهب، فلوس، الوفات، مصالح حكوميه، اي حاجه تقعد قدامي او مسرقها. بس فين يا علي؟ انت مش باين عليك. يعني احنا رحنا بيتك شفنا حالتك زفت خالص، يعني قاعد في اوضه حتى، والناس مش اوضه كمان، ده نص اوضه يعني. ما انا مع الباشا كنت ولا اللي منجيه حرام راح حرام. ايوه، ما انا يا باشا كنت عايش اليوم بيومه. كنت بسرق، بلعب قمار وباكل وبشرب سجاير من روبورو، بعمل كل حاجه كبيره وصغيره كنت بعملها زمان. طب يا علي، احنا معانا التقرير طبعا، احنا صورناه من على المحطة بالظبط وشفنا الحادث الأليم بتاعك. نطلع نشوف التقرير مع بعض ونرجع تاني فاصل ونرجع تاني ان شاء الله. ابقوا معنا.